رجعوا له، رجعوا له شوي من قدامه، رجعوا له. هلا بعطيك. بنو مية أصلهم ذهب من كسرى. احمد بين غالي صوفيا وبين الفاتح. الله يتقبل يا رب. عشان ما تنسوا حطوا like واشتركوا بالقناة. اتقي الله. من مثلكم لرسول الله منتسب. هاي برا بالساحة أحلى صورة وأحلى صورة برا. سيدنا النبي قمر وجميل وجميل وجميل، سيدنا النبي وجميل. وكف المصطفى كالورد نادي، روعة ويبقى إذا مست أيادي، وعم نوالها كل العباد، وعم نوالها كل العباد، حبيب الله يا خير البرايا. قمر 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 سيدنا النبي قمر، وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. ولا ظل له بل كان نورا، الله الله، وتنال الشمس منه والبدور، الله، ولم يكن الهدى لولا ظهورا، ولم يكن الهدى لولا ظهورا، حبيب الله يا خير البرايا. قمر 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 سيدنا النبي قمر، وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه. بدنا ناكل نابلسي والله بكره. ما معي والله ما معي. لك لا تكذب. هتحلفني يعني؟ يا شباب ما بديني يا الله. طلع باكين بالجامع بدل ما يذكروا الله عم يذكروا المصرات دايقين بالربع بالربع. بصور بس هيك فرجيكم. ومع السلامة والله. مامونية بالحليب. طبعا احنا سمينا مامونية كثير بس انا مش هيك كنت عليها كثير مامونية بالحليب. هلا وين رايحين؟ على جامع على السلطان احمد. والله نحن في سلطان احمد، في المسجد سلطان احمد، مقابيل مسجد آل صوفيا. اللهم صل على محمد وآل محمد. هون في اخر نهار العطلة، خلصت العطلة 15 نهار. منيح yes. فهلا لازم ناخذكم روحة توديعة لانه بكره على المدرسة، بس بشير ما بده يروح معنا. لا الحمد لله بشير بده يلعب مع اولاد الجيران دلال وفاطمة وشهد حمودي. اهم شيء تلعب مع حمودي. لازم نفطر. ايش لازم نفطر؟ مامونية. شو؟ مامونية. مامونية. المامونية جهزت. طبعا المامونية ايش بدها؟ لا بدها جبنة. لك لا جبنة، لك جبنة، لك جبنة. أقطع. انا باكله، انا باكله خلاص. هي في انا باكله. هي هيك بدها لسه. ايش بدها؟ قشقوان، بس نحن ما في عندنا قشقوان. الدنيا ماشي. تفضل. هلا هون عيلة فانا اربع شهور عندها هون هالي بانك، زراعات بانك، كلها هون اكبر اوتيلات. انا هاد جامع بموت عليه طبعا، ولا مرة داخل له، بس طلع على المنظر سبحان الله، يعني منظر بجنن. يعني تخيلوا بكره عندنا بدوار الشعار وقاضي عسكر وباب الحديد وجب القبة هون هيك هالبنايات. وتخيلوا هذاك الجامع اللي يفتحوه هلا عند دوار الحلوانيه، هاي عند دوار الحلوانيه ومساكن هنانو، طلعوا كانه حج العمرة. والله كريم، والله كريم انه سوريا تصير هلا تصور هون احسن من هون. فنربخشة هذا كله اوتيل فنربخشة لهم. اللي زعلها بالحب بدنا نعبرها. سوريا الحلوة بجمالها وعيونها كل شي بيكون. معليش ما بدي معليش ما بدي رجوع رح نعمل سبب من الفرحة تبكينا عيون. الشام رح ترجع إلنا والغاب رح تستقبلنا، والشام رح ترجع. والحمد لله رب العالمين. طبعا بعد ساعتين وصلنا على جامع الفاتح. والله هون لازم نصف على الدوم مشان ناخذ الحلو، اهم شيء. راح الميت اللي ميت من سنة. ايه طبعا الاولاد بس صار بدهم يمشوا، لك يا حرام صار لهم ساعتين باكين بالسيارة بس يمشوا. هدي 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 هدي، يلا روحي خليك على الرصيف. ايه روحي. طبعا هون احنا هذيك المرة تبرعنا، هلا هون جبنا الشباب كمان لازم يتبرعوا. لازم تسوي تحريك دمه. ايه كيلو لازم ياخذوا منه. سمعوك ابو شيء سمعوك والله. نحن أحفاد المثنى، عزنا ذات السلاسل، عزنا أسوار تستر. طلع مرة واحدة مع الشيخ قام صار يتوضا. اللهم صل على مع انه هو بعمره هو ما شاف الوضوء ولا بيعرف يا الزلمة. مرة واحدة بس معنا نفرجيه وين الصلاة. يا عم بتعرف تصلي؟ جنازة دخلنا جامع الشيعة والحمد لله اليوم دخلنا جامع الفاتح. ايه الحمد لله رب العالمين. وكان بدنا بس عمر الظريفة اللطيفة. أنا بقول يمكن المحبة، لأنه من حبك ناغشك. إذا هيك 100 أهلا وسهلا و100 السلامة، والله كتر محبين. مرة بشير، مرة مين؟ أمير. وين بده يروح؟ يصلي بالجامع. فرجينا شكله حلو. يلا بدي امشي على الجامع. يلا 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 يلا. ايه يعني تقول يوم جمعة، يعني طلع على المصلين تقول يوم جمعة. واحلى شيء انه ما بفضى طول، انه ما بفضى، يعني لا بوقت صلاة ولا بغير وقت صلاة. انا كنا بس والله بكره ما معي، والله ما معي. لك لا تكذب، هتحلفني يعني. يا شباب ما بديني يا الله. طلع باكين بالجامع بدل ما يذكروا الله عم يذكروا مصرات باكين. أمر السلطان محمد الفاتح المهندس المعماري عتيق سنان الأول بتشييده وإخراج هذه التحفة الهندسية. وصوي حرام لأن كلهم جوعانين. طلع غنى. لا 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 خليك والله انتوا جوعانين؟ هذيك المرة النابلسية نحن جبنا فطاير، زودنا. أنا جبت فطاير، إيه والله صارت 85. هاي إلي. لا هاي إلي. هاي إلي. هاي شوي. كمان طيبة بالقيمة. لا الله يسلمك. بالسلامة. ها هيك بدها جامع الفاتح، هيك بده. طبعا نحن هون متخبيين، نحن وأمين متخبيين هون. ليش متخبيين؟ هاي ورانا الجامع فاتح. فطاي مين جابهم؟ عربية. خالو حسن. ايوه هي خالو بدك ما وانتي يا طعميني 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 الله يوفقك. لا هذا اكبر شيء. طعميني. بابا طب طعميني ولا؟ بابا خليش شموا ريحته. لا شو شموا طعميني ولا؟ نعم شدك بخيل. انا هداك اكثر شيء، هداك صحة وهنا، صحة وهنا. هداك بدي انشله منه انا. تعال طعميني، ما طعماني طول. بدي الحقك يا عبد الله، انت روحك ظلموك والله. طلع اخذ العربية برك ابنه، طلع برك ابنه وخلى ابنك ينشال. يا يا بهدلة. لا تفيقوا قصاد، انا علي الحلاقة انا شفته قصادا كان عم فيقه ينكشوا ينكشوا من اجريه. نحن معروف الحليبيه كل شيء ببلاش، ليش؟ والله الشباب رايحين ياكلوا لقم. ايش بدكم؟ لقم لقم. عاشت سوريا. الولد جاب طابات وما شاء الله سلينا اكثر من ربع ساعة ونحن هون عم نلعب بالطابات. ايش بابا؟ هلا جهازي لعب بالطابة. طلع طلع طلع، شو شو شو، ايوه جيب جيب. رفض على راسه، جيبه. بيلعب مع الاولاد، قصدي كورة بيلعب مع الاولاد. يا ملخم. هذا أمه عم شوف عم يصير معه دوخة. نعم ما حدا صور. جا جا عمورة عمورة كلهم دلع. انتبه. جاوا يا اولاد جاوا. هاي حدا عم صورك. جا جا حمودي، لا طير طابة. جا عمور جا. راحت على بشير، بشير مو هون هلا كان لعب بالطابة كان كيف. ما شاء الله كم جامع، هذا جامع طلع لحاله، هذا الجامع كأنه بعدين تعمر هذا. يلا اقعد فوش. بس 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 كسر ظهره. كسر ظهره، إيه هو هيك عملك هذا بده يتبهدل او بده يصير ذكرى، بده ينزع سوريا ناني، بده يصير ذكرى يعني اخر مرة انكسر على الصهور. الله لا يفضحنا يا محمد، الله لا يفضحنا عن جد. بقول لك كل واحد بكبر بصغر حاله. سوق سوق مثل هيك محترفين انه انا يلا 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 ايه عيني عليك. خلينا قدام خلينا قدام خلينا قدام. لا ايش عم رقصات بالي؟ لا مو بالي هذا مو بالي. عم رقصوا بالي. جا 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 محلك جا. خلص اعطاني انت. ولا لا سيد عمود. رو رو دوس. إيه انت اعطيه تعليمات مثلا شلون هيك ايش يساوي؟ جعوله جعوله شوي من قدامه جعوله. هلا بعض هلا بعض. بهدلتنا يا محمد. كمل الكرسي. سحب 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 سحب. مو تاسع كمل للكرسي. ما بيحسن يقوم وقفوا بس جلسوا. تعال. تعال بابا تعال عكستي. ايوه. السلام عليك يا حبيب الله. يا عيني ها الاول. طبعا هاي صلاة المغرب ولله الحمد لحقناها المسجد. الحمد لله. هلا الجامع صلاة المغرب. لا حول ولا قوة إلا بالله. عبد الله هون هو. هون هو عبد الله، هذا الإمام. شو نصلي فوق؟ الشيخ لا ما الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. كنيسة حولتها لجامع بدون احترام مشاعر الآخرين. إلى مسجد كنت تدخلينه بتذكرة وبأموال. طبعا وليس لأنه هو تحول من كنيسة لمعلم أثري قديم، ما بيصير تنتهكه وتحوله لجامع مجانا كمكان للعبادة بكل احترام. المسجد غنى عن التعريف، أتوقع كلكم تعرفوا هذا المسجد، بس بصراحة أنا هي أول مرة بجي لهون. هي كنيسة، مسجد، ثم متحف، ثم مسجد مرة تانية. أنتم متخيلين حجم المصيبة اللي حلت على البيزنطيين بعد خسارتهم آيا صوفيا وتحويلها إلى مسجد بعد ما كانت كنيسة. طبعا حسب الرواية المسيحية إنه الصليب اللي صلب عليه عيسى المسيح عليه السلام، الصليب الحقيقي، كان موجود في آيا صوفيا. عند خسارة آيا صوفيا أخذوا الصليب معاهم وخرجوا من القسطنطينية. طبعا من الروايات اللي تقول لما محمد الفاتح كسر أسوار القسطنطينية وبات على وشك السيطرة على آيا صوفيا. اليوم هون كمان عم صوروا المسجد، هي ذكرى هذا المسجد. شو اسمه؟ شو اسمه؟ آلي صوفيا. ايش اسمه عمورة؟ آلي صوفيا هذا المسجد. محمد الفاتح وقت دخل آيا صوفيا بيلاقي بهالمنطقة هي متجمعين الأطفال والأولاد والنساء والرجال والراهبين خوفة إنه السلطان جاي يذبحهم، ولكن لا، سلطان محمد الفاتح دخل آيا صوفيا وقال لهم لا تخافوا، انتو من بعد هالدقيقة انتو بحمايتي، والأرثوذكس كلياته بحماية الدولة العثمانية، بحماية محمد الفاتح. هو اسمه ما كان فاتح، ولكن بعد ما أخذ اللقب الفاتح، بعد ما فتح القسطنطينية وأيا صوفيا، أخذ لقب الفاتح. اليونسكو منعوا بتاتا، وحتى بده يطلعوا قرار في تسكير الجامع، يعني هذا ما حدا بيعرفها، بس في وجههم مع شافوا اليونسكو وما قدر يتداخل. بعدين صار مشكلة كبيرة وتركوا بهالشكل، لأنه هون آيا صوفيا بالقسم هذا القسم اللي شايفينه. ما شاء الله. طلع، اللهم صل على النبي. ايه هالطول هالطول. احلى شيء سبحان الله، اسمع صوت الاذان، اسمع رده للمسجد الثاني، اسمع الله هذاك الثاني. هلا بوقف هداك ببدا هذا احتراما. اسمع هلا، ها سبحان الله، هي احلى شيء بهالمسجدين يعني. وقف هاد هلا هداك ببدا. ها ان شاء الله يكون الصوت مسموع يعني بس. سبحان الله. هاي كان توديع عنا في تركيا. سبحان الله. بالنسبة كانت السياحة اليوم كلها بإيش؟ كلها بالجوامع، للفاتح، للفاتح، لإيش اسمه الثاني هذا؟ كأنها موسيقى مودع. جامع الفاتح وجامع محمد، جامع احمد سلطان احمد سلطان احمد، هذاك الجامع سلطان احمد، هذا جامع هذا آل صوفيا. ضرب لهم دوش حمام. معناتها كان يتمشى هون محمد الفاتح، كان يتمشى هون يعني، كان ياخذ راحته. هي بلد شباب 1400 يعني قبل الاسلام. النبي صلى الله 1400 سنة عليه الصلاة والسلام. هي كلها شغل كان مثل الفلاش، ما اكثر من هيك ضوء. اللهم صل على النبي، طلع كله ضوء. وهذا المقادة هيك كنا عم رمموها. تمام. وهي هون كانه مدرسه كانت. كم مشاهده؟ 1 2 3 4 5 6. جامع السلطان أحمد أو الجامع الأزرق أحد أشهر المساجد في مدينة اسطنبول بتركيا. بني في عهد السلطان العثماني أحمد الأول عام 1616 على يد المهندس محمد آغا. يقع المسجد في القسم الأوروبي من مدينة اسطنبول في بلدية الفاتح. له سور مرتفع يحيط به من 3 جهات وصحن يتكون. أحسن جامع محمد الفاتح ولا جامع آل صوفيا؟ والله جامع السلطان أحمد أنا برأيي أنسب جامع اللي نحن الآن فيه. وأنا هيك حتى بعد الترميم ما شاء الله صار يعني كأنه جديد. ما شاء الله، اللهم صل على النبي. يعني حتى الأضوية، الضوء حتى ما شاء الله طلع الإنارة، الأضوية هيك له ضهجة غير شكل، غير آل صوفيا. آل صوفيا تحسه سبحان الله أساس كنيسة يعني. نعم أيوه، هاي كان لنا. اللهم صل على النبي. لو تعرف قصة السلطان أحمد كم قتل من إخوته حتى يكون هو أمير المؤمنين. من أخوتي؟ في شريعته لا يجوز أن يكون أمير المؤمنين له إخوة حتى لا يتولون الخلافة ويكون قتال على المنصب، فيقضي على إخوته وهو يعني وهم صغار. هو هذا نفس المسلسل حريم السلطان أو ابنه. نعم، أبناء حريم السلطان. يكون جده السلطان سليمان المعظم. سليمان أيوه الأول. آخر شيء ختمناها بصلاة العشاء في جامع ختامه مسك. السلطان أحمد. السلطان أحمد وبين آل صوفيا وبين الفاتح. الله يتقبل يا رب. الله يتقبل. الجمل أحكي كلمة. اتقي الله. من مثلكم لرسول الله ينتسب. هي برا بالساحة أحلى صورة برا، بس أصلي. وهي السلطان بشير. هي السلطان بشير عم زور الجامع. أحمد أول مرة بطلع. أول مرة ما شاء الله، الله بصير له ذكرى طول العمر ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي. ادعوا لهم بالصلاح، ادعوا لهم بالصلاح، اللهم صل على النبي. لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. الله الله الله. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. اللهم صل على النبي. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا يا رب يا رب وارحمنا. آمين آمين يا رب. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على النبي. ما بعرف يعني هلا انا بقول له خضور، بس هلا هو خضور غير خضور. اللهم صل على النبي. ليه بس الجبة الخضراء؟ نمدح عليك انا حالي. تروح تسلم على خضور؟ اه عمورة سلم؟ روح سلم على خضور، بص له ايده. قمر سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. وكف المصطفى كالورد نادي، الله الله، وعطر ويبقى إذا مست أيادي، الله الله، وعم نوالها كل العباد، وعم نوالها كل العباد، حبيب الله يا خير البرايا. قمر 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 سيدنا النبي قمر، وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. ولا ظل له بل كان نورا، الله الله، وتنال الشمس منه والبدور، الله، ولم يكن الهدى لولا ظهورا، ولم يكن الهدى لولا ظهورا، حبيب الله يا خير البرايا. قمر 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 سيدنا النبي قمر، وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الله يجزاك خير ان شاء الله. ان شاء الله الف خير يا رب. وهي اخر مشوار ترى. صورنا هذا اخر مشوار. ترى ايش بيك؟ صورنا هذا اخر مشوار. حيطة توم، حيطة بطاطا، كاتشب، وبرجر.